Okay. ما اعرف الكلمات. مرحبا. ما عشتي الدور صح قمر، والله العظيم قمر من لما سكرتي لهلا لسه بيحكوا لي قمر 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 تبيك قمر تبيك. قمر والله انا تبيك، قمر خلصوا العالم تبيك. اني اطلع معهم فتحت ال guest ما في حدا مطالع بس انت، فقلت ارجع اطلع معك. يا قليل. يلا. شكرا. يلا. قمر قومي. جولة احكام زلخ. قمر قومي مثلي دور. دور شو؟ فيك تبكي؟ يلا. بس هيك ابكي يعني بدون سبب؟ لا، اعطيكي سيناريو مثلا. يا اخي اللي عند قمر لا حدا يكبس، عم تخلوني اكتئب، ما عندي حدا يكبس. تمام صفنت. عم بستناك تجاوب، تقلي شو السيناريو. السيناريو ما بعرف، انت ممثلة اختاري شيء. ما مثلي ايه؟ مثلي okay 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 مثلي شيء انه انت منفصمه، او انك انت مالك على طبيعتك، انت مجنونة، فانت الكل عم يحاربك. انا الكل مشكلة عم انا اصلا مجنونة. مبين عند والله يا سلوم. ايه صحيح، بدي احكي لكم شيء اللي ما بيعرفوها، هي القمر اللي كنت عم بحكي لكم بكره عندنا تحدي معه. تمام، يلا قومي. ما بعرف اعمل سيناريو، اعطيني شيء طبيعي. ما انت حكيتي لي انت مجنونة، كيف بدي اعطيك شيء طبيعي؟ ما هو لانه انا مجنونة يعني طبيعتي، فلازم انه وقت امثل شيء مو طبيعتي، شيء يختلف. طب احكي لك شعر. Okay. يا جماعة بدي احكي لها شعر، الله لا يسامحك، بتعرفوه؟ تركتني حبيبتي بوقتها وكتبته. انت مو قلت اللي ابكي؟ ايه. هاي الدمعة نزلت، عم تشوفها؟ هاي الدموع. كفو. عم جهز البكي مشان هيك كنت صافنة، انت بتقول هي صافنة، اخ عيوني صارت تحرقني. طب ابكي؟ شوفوا الدمعة، شوفوا الدمعة قبل لا تروح، شوفوها شوفوها. شوفوا الدموع ده، شوفوهم متعوب عليهم ترى. لك بيحكوا لي جنازة مين؟ شو؟ عم يحكوا لي جنازة مين؟ يا جماعة شو التعليقات السخيفة الباخة؟ ترى ما تذكرت أحد، أنا ممثلة وعرفت شيء، تذكرت كذا. والله بصراحة وعندي عم يحكوا لي، بس أنا ما بحب أحكي التعليقات يعني. لا تحكي. طب معلش أسألك سؤال؟ لا تبكيني please، ترى ما بدي أبكي صدق يا جماعة، لا تتأثرون. إيه اسألني. إيش الأسلوب ايش الاسلوب وشو الطريقة اللي انت بتخليكي تتذكري؟ يعني انت تصفني بشيء وتتذكري شيء بشع، ولا انا انك ما انت؟ بتذكر، ما بتذكر اي شيء بشع، بس بضل اقول لحالي ابكي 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 ابكي، بحفز حالي انه ابكي بس وببكي. كفو يا السلوم. شوف هلا رجعت اه والله. طبيعي، بس الميك اب شوي ساح يعني، بس انه الممثل ما بيكون اسمه ممثل على الخالي باش، بس انا عندي موهبة وما حدا مقدر موهبتي فا انسان أيوة. شو كل هاد وما حدا مقدر موهبتك، حسبي الله ونعم الوكيل. شو اسمعي، طب فيكي تبكي وتضحكي؟ هاد ما هلا كنت هاد انا عم ببكي وانت عم كنت عم بضحك معك وعم تنزل دموعي. هاد انواع، هذا شوفي احلى انواع الان، احلى انواع البكي. ما جد. هلا انا كنت عم ببكي واضحك. انا بعمل لك تعي هيك هيك، راح حطيت لك شعر مبكي. يلا. شو شو؟ يلا ابكي واضحكي. شو ابكي واضحكي؟ لك هلا كنت عم هاي ليكني، شوف شوف الدمعة ها. خبيت انت والله صار تبكي نظامي. ها والله شوف المكياج صح، صار خطوط عندي بالميك اب. شوف عيني كيف حمرا، شوفوا. ليش عم تبكي؟ ليش عم تبكي؟ لانه انت قلت لي ابكي. ليش عم تبكي؟ لان ما في سبب. يا اخي كملي الدور. بس ما لقيت شيء. لا عندي بيحكوا لي لا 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 لا. قمر بكيتيني، لا يا معودين اهدأوا اهدأوا. ها انت خسرت. شو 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 يا بعرف اصلا انا عارفان انه رح اخسر. طب اسمعي احكي لك شعر. المفروض انت تبكي مو انا. هاد شعر، هاد شعر لك. ليش بيحكوا لي لا تقهر حباب؟ شوف شوف شوف، بس شوف نهاية الدموع اللي رح تنزل. شوفوا شوفوا، انزلوا خجلوني ما نزلوا، خلاص انسى. لا بس صار عيونك حمر. اه سلوم حبيبي بعد قلبي والله. على فكرة الممثلين اغلبهم بيستخدموا بالتمثيل، يعني بيحطوا قطرات او شيء لحتى تصير عيون حمر وهالحكي. انا ما بحتاج يعني، انا من الله. احكي لك شعر. يلا. والله مو جوي. انت خليك على عصير زيتون. لا لا انا بكتب شعر، انا اصلا كاتب يعني في عندي غنية من كلماتي وبكتب 100 120 غنية كاتب، بس الشعر اللي بدي احكي لك اياه مو جو هلا، لانه داخلين ب mood الحزن. اسمعي لا كتبت لا شعر لحبيبتي. قول شعر حزين. اه جد يا جماعة احكي لها الشعر اللي كمل بكي ولا اوقف؟ قل لي مشان اعرف شو اعمل. لا ما راح تقدري اصلا تكملي. اسمعي شو هو الشعر بيقول: الله لا يسامحك تركتيني، الله لا يسامحك تركتيني، الله لا يسامحك. okay شكرا. انت ليش عم تطلعي هيك يا زلمة؟ خلص مركزة انا. الله لا يسامحك تركتيني، الله لا يسامحك. فهمنا. يا خلص اسمعي شو فهمنا عملنا. محمود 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 عم يحكي لي الله يسامحك. اسمعي قول يا قمر. يا جماعة double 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 يلا يا اخي حاج تبكي دمعة انت. دمعة دمعة. تأثرت بهذا الشعر اللي حكيت لي اياه. يلا كافي بعد ما حبيبي بعد قلبي والله. هسه ياخذوها، تعرف رح ياخذوا هاي اللقطة ويعملوا تصاميم حزينة ويكتبوا بال comments ليش عم تبكي قمر؟ والله صار معها موقف حزين وانا ما صاير معي شيء. لا بتدخلي هلا على على التصاميم بتلاقي مجد حكى كلام جرح قمر. بنت تبكي من التنمر في المدرسة. محمود يسعد دينك حبيبي، والله ما بده يسعد دينك يا محمود. اسمعي اسمعي جد جد عم بحكي لك جد. انت بتعرفي سوري منيح؟ لانه انا هي الكاتبة سورية. اه لك انا مولودة بالشام، احكي اتحفني. ده بيقول بتصل فيها ما بتسمع، بتصل فيها وما بتسمع، صرت احكي خيالها بس لترجع، وانا بضلني عم توجع، بحكي معاها دخلك فينا نرجع بس ليوم، بقلها ندمان خسران تعبان ما عليك اللوم، وانا الكنت اشوف الوجع كل يوم بلون، وانتي مو حاسه، حاسه بحالك بس. وين الوعود؟ وين الوعود؟ ما انا فيكي كنت موعود. وين الايام؟ وينها؟ وين الضحكات؟ وين اللي كان يقول تضلني لاخر هالوجود؟ وبقيتي لحالك، العتمة بتداري فيكي، نسيتي كرمالك شو كنت أعمل حتى أحميكي، نسيتي ونسيتي بلحظة كل شي محيتي. مكان حبنا بيوم وليلة بيمحى، حتى السلام بيني وبينك ما في. احكي لي شي مرة إذا حضنه مثلي دافي، احكي له شي مرة عني ما تنسي، احكي له كم مرة على صدري تبكي. وبس ترجعي رح بتلاقي كل شي تغير، من لما بعدتي أنا غير الأول، صرت عم أسهر أنا كل يوم لحالي، وانتي كل فكرك صار في غيرك قبالي. وحياتي وحياتك ما طلعتي من بالي، كرمالك حياتي صارت بس ليالي. ما بشوف.